مرة عصومي ووليد قعدوا يلعبوا بالبيت، البابا كان طالع برا وماما بتقلي بالزيت. مرة عصومي ووليد قعدوا يلعبوا بالبيت، البابا كان طالع برا وماما بتقلي بالزيت. فجأة سمعوا جرس الباب، فجأة سمعوا جرس الباب. راح والدي يفتح الباب، راح والدي يفتح الباب. مين انت؟ انا عمو. فتح له والد الباب. مين انت؟ انا حرامي. ماما ودي عراسك، هذا عمو حرامي. ماما خافت واتخبت بالغرفة، حكي التليفون عالشرطة واجوا قوام. ماما خافت واتخبت بالغرفة، حكي التليفون عالشرطة واجوا قوام. هرب الحرامي وسرق البيت، كان رح يخطف معتصم ووليد. هرب الحرامي وسرق البيت، كان رح يخطف معتصم ووليد. شو كان لازم اعمل؟ ما كان لازم تفتح الباب يا وليد، كان لازم تستنى الماما يا وليد. عصومي خايف والماما وبابا زعلانين جديد، ما كان لازم تفتح الباب يا وليد. مرة عصومي ووليد، مرة عصومي ووليد، مرة عصومي ووليد قعدوا يلعبوا بالبيت، بابا كان طالع برا وماما بتقلي بالزيت. فجأة سمعوا جرس الباب، فجأة سمعوا جرس الباب.